البارح سمعت واحد القصة بحال القصة اللي وقعت في تازة ديال هذوك اللي قتلخا على الارض، الله يستر اخا يحيى. واحد الدوار في واحد العروبية، اقسم بالله عاد وقعت وحده بحالها في تازة، بالحق شوية مخربقين ولاني نفس الجريمة. اسمع اخي يحيى، واحد الدوار كانوا شي وحدين متناوشين على واحد الطرف الارض، على واحد الطرف الارض هاك نايضه التشاش بيناتهم، هما كاملين عائلة، ما من هنا ديما كيتخاراو، خطره بالشواقه، خطره بالصابات، خطره كيفرقوهم الناس كذا. واحد الصباح بكري الاخر ماشي كي ما نعرف شنو كيدير تما، كيخرج له البوين والولد كيخرجوا له نضق هكاك، البوين كيجبد بوحبه كيعطيه للراس، قلت له با، وما شافهم حتى واحد، وفرطوا للدار. واحد ولد الريحة الخرا الجفاف كيجي. المهم ولد عمهم ولا كان يلاه جا من فرنسا وجالس في السطح ناعس، وفي داك الصبحية حيت سمع الغوات كدا بدا كيصورهم بالتليفون من السطح بلا فرشه، صورهم وصور القطع عطاه للراس طاق. رانا جاو ال gendarmes وكدا من هنا لهنا. شنو داروا؟ البوين قال له ولد شوف انت مازال صغير انا راني كبير، قال له سير انت يا تقول لهم انا قتلته وما تخممش، قال له واخا نعرف نبيع عليك الارض، قال له تهلا فيك وكون كلشي دايز ونشوف كي ندير له. داكشي اللي دار الولد صافي تبتها على راسو، قال لهم انا اللي قتلته، ضرب لي باه وخلقي خرج لقيتو كيضرب با ضربته، صافي عياو ما يديروا والو، لقاو معاك بقاو شادينها بجوج بيه، بقاو شادينها بجوج بيه. الولد حكموا عليه ب 30 عام، والبوين بقاو شادينها شي عامين ديال التحقيق، لا شي عامين المهم شي 3 سنين وهما شادينها بالتحقيق في التحقيق في التحقيق في التحقيق في التحقيق صافي. وكيحكموا عليهم الولد ب3 سنين، الولد ب 30 عام والبوين 3 سنين، والبوين كان ضارب 3 سنين في ذاك التحقيق. بقات المهم سيمانه ويخرج، كانت مازال له سيمانه ويخرج. وداك الزماكري مشى لاوروبا ورجع هو ومرته، كيجيهم داك البوين اللي قتل هذاك والبروج كيجيهم من العائلة شي عماه ولا بحال هكا، ناضو كيتخاراو العائلة ديال داك المهم الدري ومرت الراجل اللي قتل، ناضو كيتخاراو مع مرت ال vacancier وبداو كيهدوهم، وكيجيوهم ميساجات من الحبس كيخرجوا كيقول لك ها هو خارج وغادي نوريك، وها هما خارجين وغادي نوريوك، وها انت كذا وها انت كذا وها انت كذا. كينوض داك ال vacancier قال لهم كتحلفوا فينا وما بغيتوش تحشموا. كيدخل الوكيل الملك وكيوريه الفيديو، قال له ها شنو ها شنو ها شنو، ها الحقيقة ها اللي قتل. قال له انا بحكم العائلة ديالي وكذا انا صورت ومشيت لاوروبا، قال له دابا كيهددوني وكذا وكذا وراك شفتي والمراة كيجي عمه وكذا ما لقيت ما ندير. كيقبطوا كيعاودوا المسطره يا اخي، حيت جابوا الولد قال لهم انا ما قتلت ما والو، قال لهم عييت انا قرني الحبس. كيصدقوا راجعين عاطين لبوين 30 عام والولد 15 عام د الحبس، حيت خربق من الجريمة.